بناء آخر في هذا الورشة شاركنا حكايته. نبداو من الصباح، نبداو الصباح، نبداو على 8 9، نبداو نوجدو الحبيبنا، نبداو نخدمو الصباح، نبداو نخلطوا الكاشي، نخلطوا البغلي، كل نهار ونهارهم. المهم كيما هكذا يوميا تاع ال chantier، هكذا يوميا. رمضان شوية السخانه مع شوية التعب، السخانه مش كيما النهارات اللي فاتوا، فيها التعب والحمد لله. سخانه فيها التعب مع السخانه، سخانه السخانه ونقولوا الحمد لله ربنا مقدرنا نخدموا عادي normal عادي. ها خطرات شحال على حسب الخدمة، على حسب واش يدوموندي الحيط، لا باش يدوموندي تخلط، ما تقدرش تعطي شحال هكذا لا ساعة. ورغم التعب الكبير في العمل إلا أنه ما يمنعوش من مساعدة زوجته في المطبخ. روح للدار ديري دوش، صلي الأوقات تاعي تاع الصلاة، روح للدار ديري، ندخل يعني نعاون المرأة في الدار عادي normal، نعاودها عادي normal. نتعب ماشي ما نتعبش، غير التعب اللي فيها بصح لازم دير هذا، لازم تصوم الله سبحانه كما.